دو داروات دونك اختار نصب لك غامسان فرنسا مومون دوني تاع دي وقت تقول زي قاعد الدنيا يضلي يستقبل سين فيغارو يخمم الانترفيو سين كان يرند روسيا توداي دونك يتزرارت ساعه يوسف ستار راديو سلونغلي يختار وكي دونك كودي دي اترونجي وكاديني بليك فوالا لا استراتيجي دو بوفوار كون قياده الحراك الى انونسي ثقيت الساكيت تهمات غير الشعب العسكر ما كاينيش في موراليزي لا في بوليتيك ولكن بقى تموري ربعان يقد قدر ريزيرف بلان يقود تصوض الحبس يقود تبلي على يرسم بومداني وكاد دي في كرايس كيما تكشف الديسكور كي قال لي نتبو بعداش في موراليزي لا في بوليتيك بون تمزوروس دونك تسقسيني قلنك تسقسي باسكو تمزوروس شو تتمثال دونك تمزوروس سا دريسي رجالنا النبراني دونك ستا ديسكور بو كونسوماسيون اكسترن دونك يا قرات نسكن كني سي با وكي ماشي جزائري دونك كاين اللي نفرغ الجزائر صايغ يختار ويغلي دارها يختار سي زالي الروس لا ديكتاتور واخا تصوت باللي وقبل سميت الطرقيه ولا الجزائر روحنا زرنا روسيا كل شيء دونك روسيا لي اوبجيكتيف البوفوار الجيريان لو فيغارو ستا جورنال دو دروات سي لا دروات كي او بوفوار ان فرونس سي لا دروات يقعاونا نحكم الجزائر ما كان المغاربيه ساكوت تاع الدار ديال الجزائر اكسنس دونك سي دي زالي اوبجيكتيف وصاي ثورة ما الا ويعدي سوق بين غابري الظاهر بوليتيك ماشي تقبيليس بوليتيكا سي تشرشليا هنايا دي السرسيس ولا شعزا ديما ويش حبيب ديما حاشا المنفعه يقصدوا اللي قلنا ديما دونك سي مثل حس واحد هو كيزي فولي افيك لا سيتوياسيون صايض اميك ستادي لي سانديكا سا كي باش عشان السانديكا لا سوسيتي سيفيل دو مانيير جينيرال الى رول جوي اون الجيري هاك واحد السانديكا تونس يكون الجزائر ذا شك تونس السانديكا مخلف شويه لحالات تونس في الحالات الجزائر تمزوت السانديكا لا جوي رول دون لا جيستيون دو لا ترانزيسيون هاك واحد في السنايا انا كومباني الشعب تحكوا غير تونس البوفوار يغلي تونس البوفوار يغلي باسكو البوفوار يسونسي بنا يصيروا يغلالا يغلالا النص نو نو راك تتفاهم شو الخلاف البوفوار ديفونسيفنا في بورقيبه بعد بنا على الفاميلياس attention en Algérie pouvoir يبنى مرة autour de l'institution militaire كلشي تواخدم سي لا كولون فيرتيبرال دو pouvoir زباكيني à la fin des années 50 à partir des négociations d'Évian بنا يخلق الخلاف ديال لو جي بي ار ياكل ليتا ماجور ومن بعد الكونغري تريبولي هناك سلحه نتا مسالت يا قد صاد شيمين تصل غاشي الساقي هضر البروبليم ديال كونغري تريبولي ثم زوت يا قد صاد الجزائر لا استقل ماشي خمنا كونغري تريبولي خدمنا هذه الجزائر باسكو لارمي مازالت ديبارا لي فونتيير وكان خمنا ان كونغري ديال الجزائر فهمنايا دونك لو جي بي را الى لابوي دي ولايه طروان كات السونتر دونك فيها كيخدم ذي تريبولي دونك الساقي يا قد صار باش هذه يريو الكونديدا لا بريزيدونس ياك لارمي ازد في الفو فير باش تنومي ذا ساكي لي مينيستر الدوسي سادي عندنا في السيرفيس سيكوريتي الوالي لو شيف الدائره دونك كلشي يتواخذ موتور دو لارمي ماشي من تونس يغلي بنا عليه يروح البوفوار يغلي البوفوار اذا كزمات كساك برزيد انا الا نديت مي كومام لا روسيا سي امبورطون وي باسكو اكيد واعرف موالتي ديغريفي ماشي حاجه لي سانديكا لا سوسيتي سيفيل لا سوسيتي سيفيل شو مثلا ساعات ساكي رول اجوي شو تلعب هكا شو راك تبدا تلعب كيفين ولا ماشي يا دي انيشياتيف نقاي يا لي سانديكا جمعان يحبسوا لاسوسياسيون مراج كجوار امبورطون خام اللي ديبا نخدم من بالكتينا كذا يوتا في 10 جمع عندي سانديكا بالك يوتا في 10 جمع عندي سانديكا جمع عندي زاسوسياسيون جمع عندي لي بارتي بوليتيك على الجي ما كاينش نخدم تو لو بيرو لي ممبر دو بيرو نراج بنتنا كولا رنتنا الحش بور تو دير يعني اقلا كيوث لي حاله وكتصون تسجل ديكتاتور وساعد شو يبدل دي تمور دورا اول سنه كاين مؤتمر صحفي وسنه كي هذه مورت البرا ديجا يوتي الحاجه نورمال كابورطونت ومومو في الشعب الجزائر يتصنغ في الجزائر تجايريس الجيريان ما السوالاد ماشي من لا تيرمينولوجيا كي بغا نامبوزي تجديد الحركه كي بنتي دي الشرق توراه بن دوال نظام مؤتمر الوغ كو زيك
ما في ضيع عرب نهضر في الندوه الصحفيه كان بوان دو بريس كونفيرونس لا مؤتمر قلت نسعى ديال الجزائر بور بوان دو بريس داير سمك ثيد حسين تحمد الله يرحمه ربي إناك ما يروح ديليغاسيون ليكستيريور على مصر يا اخي عربي إناك بدر ديالنا إناك كل مكان ديال في مؤتمر إناك إني غاص شو ثم مرتاقي كل خدم المؤتمرات إناك زغنوني كونفيرونس المؤتمر بوان دو براس المؤتمر ريونيون المؤتمر tu vois donc ça on vient de nous apporter même le terme ديال المؤتمر il est cité dans le truc تبونا مؤتمر صحفي donc il faut faire très attention ماشي ميم كذا كيتسمح كثير ديال دونك يوث نتبليليث اوريجيستر دونك تشجلت الصبح كاع اكو نغمس tu vois c'est obligé ça il faut qu'il y ait des présence médiatique parce que شو ماشي ديالك شو ماشي اللايف بوركو يخدم على اللايف هذيك لي جورناليست هذه دوائي وي لا وين يخمم لا وين نخدم لا بيان سور لا التمثالين الزمرات دي مسلا يسعى الفوفير لا التمثالين الزمرات تديني ما سعد انت تسقرشن اش تنهضر الساكي لا الخلاف كارثه نظام برهان دونك وين كاين لا ريفولوسيون توفى المارتين وندرودي لي كونتيستاسيون سي كاك ساعات الاثر ديال الحكومه كينيا لاني دي خلقن امجارز ديال لي سونتر دو ديسيزيون تورو ساعه لا من ديونا دي مسلاي فلاسن غادي مسلاي وحده دونك اوبليجي راه ما والا نسقرش انت مسات دوا مكيك دفكن دا شو راه دي عدين دي تيليفزيون فوالا دونك سا بروف اونكور اون فوا كي يا مالاز كي مقار يا مالاز ان غران مالاز سي مادي تسمغور تلمير امريكا يكشم دينا